الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه الحصه. اذا في هذه الحصه ان شاء الله غادي نشوفوا التتمه ديال الدرس ديالنا ديال لا كونتينيتي. دونك وصلنا لهاد لابارتي ديال لا راسين، لا فونكسيون راسين انيان ولا لا فونكسيون راسين دوردر 1. دونك غادي نشوفوا اول حاجه الا خدينا باغ اكزومبل هاد لا فونكسيون هادي x اسوسيي x على بويسونس 3. دونك الا خدينا هاد لا فونكسيون x اسوسيي x على بويسونس 3، دونك عندنا f continue sur r plus. هذه la fonction هذه غنديفينيوها على r plus vers f de r plus. alors هاد la fonction continue على r plus شرطيني f strictement croissant sur r plus. بغيتي ديرها غير بلونكادرومون، بغيتي ديرها dérivé, donc strictement croissant sur R+. Donc, avec deux conditions, je vais dire f admet, alors, je vais f admet une fonction réciproque. Il y a la fonction x plus 3, elle a une fonction réciproque. Admet une fonction réciproque. La restriction de x plus 3 à R+. Donc, f admet une fonction réciproque. La fonction réciproque, f moins 1, une fonction réciproque f moins 1, définie sur G, tel que, alors la fonction réciproque f moins 1 définie sur un intervalle G, tel que G est comme f de l'intervalle les f de A+. Alors, f de A+, il y a f de 0 plus infini. Donc, puisque la fonction croissante, l'image de l'intervalle 0 plus infini, كنديرو هنا f ديال 0 وبالنسبة لهنا كنديرو limite plus infini ديال f de x. alors f de 0 إلا عوضنا في هاد لا فونكسيون غادي نلقاو 0، وبالنسبة limite plus infini ديال x أس 3 هي plus infini. دونك شنو نقدرو نستنتجو؟ بأن هاد لا فونكسيون هادي f عندها une fonction réciproque définie sur 0 plus infini, sur 1 plus. يعني هنا هاد لا فونكسيون كانت غادا من ا بلس فيغ ا بلس. حاجه اخرى شنو ممكن نستنتجو؟ ممكن نستنتجو هاد ليكواسيون دونك quel que soit كيفما خديتي y appartenant à R+, il existe un seul x appartenant à R+, tel que f de x هي y. كل عدد y عنده انتيسيدون واحد، وكل عدد x بطبيعة الحال عنده ايماج واحدة. بمعنى آخر، هنا إلا خديتي مثلا قلنا نعاودو نكتبو هاد لا فونكسيون f غادا من a plus vers a plus. هنا ليماج ديال x هي x أس 3. مثلا إلا خديتي العدد 2 غادي يكون عنده ان انتيسيدون. علاش عنده انتيسيدون؟ حيت f a une fonction réciproque. f est une bijection entre a plus et a plus. دونك هنا العدد 2 مثلا عنده واحد الانتيسيدون. شنو تيعني هذا؟ حيت هاد 2 كاين في a plus، دونك جوج كاينه في a plus، et دونك غادي يكون عندها ان انتيسيدون. كاين واحد الفا tel que f de alpha égale 2، او بمعنى اخر الفا أس 3 تساوي 2. شكون هو العدد اللي كترفعو أس 3 وكيعطيك 2؟ الفا أس 3 إيكال 2، يعني كاين واحد العدد اللي هو بوزيتيف، il existe الفا ا بلس اللي الفا أس 3 كيساوي 2. شكون هو العدد اللي كنرفعو أس 3 وكيساوي 2؟ هو هذا العدد هذا، هو كيتسمى غاسين إنيان أولا غاسين تخوازيام ولا غاسين دو 3 ديال 2. هذا العدد هذا رفعتي أس 3 غيعطيك هو 2. دونك هاد العدد هذا تيتسمى غاسين دوردر 3، تسمى غاسين دوردر 3، ولا تيتسمى غاسين troisième de 2. دونك هاد لا فونكسيون ريسيبروك f moins 1 غادي نرمزو ليها نوطي. هاد لا فونكسيون ريسيبروك f moins 1 نوطي كنرمزو ليها براسين دوردر 3
ديال racine de 3 بحال هكا. يعني f moins 1 de x تساوي هي racine d'ordre 3 ديال x. Donc la fonction réciproque ديال x plus 3 هي racine d'ordre 3 ديال x. En général هادشي ممكن نعمموه إلا خدينا la fonction x plus n en général. هاد la fonction غتبقى continue sur a+, traitement croissant sur a+, parmi une نفس كلشي غادي يبقى. دونك هنا غادي نبدلو هاد 3 ب n ان appartenant à n étoile. وهنا غادي يكون كلشي غادي يبقى هو هذاك. الوغ هذا فونكسيون كتسمى راسين إنيان. يعني غيكون عندنا مثلا إلا كتبتي مثلا راسين ممكن يكون إلا خدينا مثلا x بلس 4 غادي يكون لا فونكسيون ريسيبروك ديالها هي راسين دورد 4. إلا كانت x بلس 6 غادي يكون لا فونكسيون ريسيبروك ديالها هي راسين دورد 6. دونك هاد لي فونكسيون هاد لا فونكسيون هادي x اسوسي x بلس n ابني une fonction réciproque اللي تتسمى راسين إنيان ولا تتسمى راسين دورد n. دونك هذا مجرد رمز، يعني رمز خصنا نبقاو عاقلين عليه. اللي مهم هو شي شويه ديال يعني هاد لا راسين هادي عندهم دي بروبريتي. هاد لي راسين هادو بحال لي راسين العاديين، يعني داكشي اللي كنا شفنا في الراسين العادي اللي كنا كنسميوه راسين كاري غادي يكون حاله خاصه من راسين كاري. غادي يكون بحال خديتي ان هي 2 الا خديتي اكس او كاري لا فونكسيون ديالها هي راسين كاري. داكشي سميت لا راسين كاري حيت هي الفونكسيون ريسيبروك ديال اكس او كاري. إذا هنا باش ما نطولش عليكم غادي ناخذوا لي بروبريتي اللي عندنا في هذه راسين إنيان. الوغ نوطاسيون قلنا لا فونكسيون ريسيبروك ديال x بلس ان ديال هاد f كنوطيوها وكنسميوها فونكسيون راسين إنيان ولا راسين دورد ان. شنو هما لي بروبريتي اللي عندي؟ هو ان quel que soit x appartenant à r+, هادو لي بروبريتي اللي عندي. Propriété quel que soit x appartenant à R+, il y a qu'un x par exemple n appartenant à n étoile, il y a qu'un x n égale y, ou quel que soit y appartenant à R+, x ou y, quel que soit x, y appartenant à R+, il est qu'un x plus n égale y, alors x égale racine d'ordre n de y. وهنا بحال قلتي f de x égale y équivalente x هي f moins 1 de y حيت la fonction réciproque f moins 1 هي la racine إنيان. دونك هذا فونكسيون هذا لا بروبريتي الأولى اللي عندنا في هذه racine إنيان. Maintenant la deuxième propriété. La deuxième propriété, il est de quel que soit x appartenant à R plus f racine d'ordre n et x à la puissance n égale toujours x. بحال كيمشي لك الأس مع لا racine إنيان. هذه بحال قلتي أنا شاك فوا نبقى ندير يعني علاش؟ هنا بحال قلتي f ديال f moins 1 de x حيت هذه معروفه بروبريتي توجور كتعطينا x. بحال قلتي f هي اس n و f moins 1 هي راسين إنيان. راسين إنيان x لو تو لا بويسونس n ايكال x. بحال قلتي f ديال f moins 1 de x ايكال x. بروبريتي وحده اخرى بحال هذه ولكن العكس ديالها. Donc, quel que soit x appartenant à R+, x plus n دير ليها racine d'ordre n هادشي كيساوي لينا x. كتمشي لا racine d'ordre n مع n. مثلا هاد ليكواسيون هادي نعطيو شي مثال آخر. هاد ليكواسيون هادي يعني إلا كانت مثلا x إيكال مثلا x بلس 3 تساوي 2 هذا غير مثال ماشي بروبريتي هذا غير مثال. إلا كانت x بلس 3 إيكال 2 alors x غادي يكون هو racine d'ordre 3 ديال 2. x غادي يكون هو racine d'ordre 3 ديال 2.
Donc voilà, on a terminé la séance. Donc je flash la fonction racine iliane. Donc racine iliane, il y a la fonction réciproque de x plus n. La fonction x plus n a une fonction réciproque et elle a déterminé les conditions. Les conditions viennent de la fonction réciproque متوفر لنا في هذه الحالة هذه. Donc la fonction x plus n a une fonction réciproque اللي كنسميوها racine iliane اللي كنرمزوا ليها بالرمز هذا. وهذا فونكسيون راسين إليان اذا عندها هاد لي بروبريتي هادو ومازال واحد لي بروبريتي وحدين اخرين غنشوفهم ان شاء الله في الفيديو بوحدو. هنا غير واحد الملاحظه بسيطه، اذا كان ان هذه غير رومارك، اذا كان ان ايكال 1 راسين دوردر 1 ديال اكس راه هي اكس، لان بحال قلتي اكس بلس واحد لا فونكسيون ريسيبروك ديال اكس اسوسي اكس راه هي بحال غتقلبو راه هي اكس. إلا كان ان، ولكن هذا ما عندوش أهمية كاع، هذا n'a pas d'importance في الداز ديالنا، ما كنديروش تقريبا كاع. إلا كان ان إيكال 2 ألوغ راسين دوغ 2 ديال إكس هو لا راسين كاري، هي اللي كنعرفو العادية. يعني لا راسين اللي كنعرفو العادية، هذه الراسين اللي كنا كنعرفو قبل، راه هي راسين دوغ 2 أو لا راسين كاري ولا راسين قلنا كاري. دونك إلا كان ان إيكال 3 هذا تيتسمى راسين كوبيك. دونك إلا درنا 3 بحال هكا راسين دوغ 3 تيتسمى راسين كوبيك. الوغ هادي الرمارك اللي كاينين، هذا ما عندوش أهمية، هذا راسين كاري. دونك هاد راسين دوغ 2 هو راسين ديال إكس، و في الحالة ديال ان إيكال 3 هذا تيتسمى راسين كوبيك. دونك on a terminé هاد لا سيونس. ميرسي دو فوتر اتونسيون، نتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله. you